السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأخوات، كنتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وأحوالكم طيبة. اليوم إن شاء الله غنقدم لكم معطف آلاء، طبعا ما شاء الله بتفصيل جديد وبثوب جديد بإذن الله. لكن اختارت لي صراحة فكرة ديال أنني نسق لكم تنسيق مختلف بمعطف آلاء ما شاء الله على هدى. المهم شوفوا، بسم الله توكلنا على الله. غدا نلبس عباءة سيري، وطبعا ما شاء الله تبارك الرحمن معطف آلاء راه جا في الالوان، اللهم بارك، لوينات روعه باختصار، الوان غزالين تبارك الله ما شاء الله. وطبعا ان شاء الله ندير لكم العرض، لكن صراحة بغيت نبدا لكم بهذا التنسيق الرائع ان شاء الله اللي غادي يكون فيه عباءة سيرين ومعطف آلاء، وغنديروا معاه ان شاء الله نقاب ماليزي في الترابي، حيت هاد المعطف داخل فيه واحد الترابي. غادي نجي ان شاء الله باذن الله تنسيق رائع. يلا خليكم معايا باش تشوفوا التنسيق. بسم الله. اذا فبخصوص هذا التنسيق اللي قلت لكم البنات، طبعا هذه العباءة ديال سيرين كيف ما كتشوفوا اللهم بارك، التفاصيل ديالها رائعة، ثوب قطري، كتجيب الاكمام بلاستيك وكيجيو مفتوحين على هذا الشكل. طبعا ما شاء الله ال design ديال الكميمات مختلف، بالاضافة انه كيجي في هذه الفريفات من هذه الجهة ديال الكتف وايضا من الجهة ديال الصدر. طبعا ما شاء الله راني لبست معها هذا النقاب ديال بدون اسم، لكن هذا البنات ثوب مستورد لكن صناعة محليه، باش هكا جاكم ما شاء الله ثمن جد مناسب. غادي نكمل معكم ان شاء الله التنسيق بالمعطف وشوفوا كيفاش غادي يجي. وهذا هو التنسيق كيف قلت لكم الاخوات، كيجي على هذا الشكل هذا. طبعا ان شاء الله تبارك الرحمن تفاصيل ديال المعطف راه كيف ما درناه العام اللي فات، غير هو الثوب مختلف. وطبعا ما شاء الله تبارك الرحمن جوده عالية كيف ما عودناكم. طبعا هذا هو نقاب ماليزي، ثوب مستورد صناعة محليه، وطبعا ما شاء الله تبارك الرحمن الجودة عالية. كنتمنى ان شاء الله باذن الله التنسيق يكون عجبكم. لكن قبل ما نسالي الفيديو غادي نوريكم الالوان ديال معطف آلاء، باش هكا ان شاء الله اللي تبغي تاكد طلبية تواصل معنا عبر رقم 06 07 34 00 35 او عبر الرقم 06 87 78 78 46. غنوريكم هاد البلاصة هادي باش اللي بغات شي حاجة screen فين تقدر توصل معنا، سواء عبر الارقام سواء عبر الانستغرام. اذا على بركة الله، العين فقط البنات من المعروف انه معطف آلاء كتقدروا تلبسوه على نوعيتين، يعني سواء مقفل على هذا الشكل، تلبسوه مقفل راه حيتاش فيه صدايف كيتسدوا كيتفتحوا، وفيه الحزام الا كانت شي اخت نحيفه كتبغي تستخدمه. انا كنفضل ما نستخدموش، كل واحد ورأي ديالو. طبعا ان شاء الله تبارك الرحمن فيه الوان اخرى، فيها الدرجة ديال البيج، كاين هذا وكاين هذا. les détails كيف كتشاهدوا اللهم بارك واضحة. شوفوا من الخلف اللهم بارك تبارك الرحمن. بالاضافة ال bleu marine صراحة ما شاء الله تبارك الرحمن رائع. بالاضافة لل jaune، طبعا غنتسنى كل اخت تقول لي احسن لون عجبها في معطف آلاء في التعاليق، كل وحده تقول لي شنو اللي عجبها بالضبط. كنتمنى ان شاء الله باذن الله يكون عجبكم الفيديو. طبعا ان شاء الله الى عجبتكم الفكرة ديال كل فيديو نبغي نوريكم فيه شي موديل ندير لكم تنسيق بعباءه اخرى، خليوا لي الاراء ديالكم في التعليقات. شكرا لكم على المشاهدة، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.